الحقيقة مش ما استغلش امير، هو في حقيقة الامر وين مشي يتعثر؟ باش يتعثر امام النادي هذايا من نادي صفاقسي، l'équipe ات اللي قاعدة توا phase retour قاعدة تقدم في مردود ممتاز على الاخر. انا بالنسبة لي انا كما قال سيف، قال ما كانش في نهاره، ليه؟ هو كان في نهاره باش وقف الطيار هذاك كل. راهو طوفان من الهجمات، راهو والله لاني قاعد نعمل في الشعبوي، راهو كل دقيقتين فما هجوم. كيفاش؟ تطيش كوره، خدمة كوره، اما راهو كان فما معناها كان فما وابل من الهجمات. انا عندي توا من بداية الموسم ما ريتش الترجي تخلق فرص بالطريقة ذيك. انا بالنسبة لي انا دانو مسكين قاعد، ان سالتم الله فاسالوه البخت، قاعد يتمتع، قاعد يمر بحاله malchance، سوء الحظ يرافق هذا اللاعب. انا بالنسبة لي انا هذه بنيه جسمانيه بسم الله ما شاء الله، عنده دوره ويدور، كيفاش ياخذ كورة ويمشي يدي، كيفاش يدي، نختلفوا زوز عليه اللي هو لاعب هذا نشكوا في امره. يا اخي انا مانيش قاعد نعطي في دروس للعباد اللاعبين، اما كل انسان ورؤيته للاعب. انا بالنسبة لي انا اللاعب هذاك نشوف فيه إيه، بالنسبة لي انا نشوف فيه un super-héros. انا بالنسبة لي انا اللاعب هذاك قاعد يخدم في خدمة spécifique، راهو عام جاي راهو باش يتم قمع افريقيا، راهو بيه راهو نوادي كبيرة كيما الاهلي المصري ولا كيما تسال عليه وتتحدث عليه وتحب تلوج معاه، راهو ما ينجمش يكون لاعب راهو كيكا. راهو يعني مانيش احنا جايين باش نقيموا مثلا، اما نحكيو زاد الحقيقة بالمطلقه كما تقال. توا احنا في عندنا 10 سنوات في البطولة الوطنية ما جبناش attaquant عنده ال force هذيك. راهو احنا توا انت قبيكه سيف قال فما فيانا وفما صحيح فما عباد techniquement قويين وفما عباد راهو بالنسبة لي هو كي يوصل قدام 18 متر وقدامك 7 متر وهذيك وامام الحارس مرة، ماذا بيه يخرج اقوى ما عنده. بالنسبة لي هو هذيك هي ال finish، لازم تكون هكاك بالطريقة هذيك. فما خدمة تستنى فيه اللاعب هذاك، فما خدمة في الصيف لازم يتطرق لها، فما un travail spécifique لازم تكون موجود، فما ممرنين باش تخدم عليه. ما ندخلوهوش في doute باش حتى هو السيد يرد الفعل يقول لك انا بالنسبة لي انا ترجي الرياضي التونسي قاعدة تتعافى بشوية بشويه، فما نقائص، فما الاشكاليات هذه كل راهو ما فماش اثنين يختلفوا فيه يحبوا الترجي. اما صديقي الجميل، انت تحب الترجي وانا نحب الترجي، انت تحبها بطريقة وانا نحبها بطريقه. المصلحة هذه راهو مسؤوليه، لازمك تجي تخرج حاجة من فمك لازمك ترزن وتعرف كيفاش تخرج من فمك. مش معناها راهو لاعب يضيع كورة وزوز كورة امام المرمى انت باش تكون عليه حكم، باش تكون قطعي عليه. فما خدمة قاعدة تتخدم، فما طريقه قاعده، ما مش هكايا راهو الاساليب، مش هكا راك تقدم الاضافة للفريق نتاعك ومش هكا تساند الفريق نتاعك. مانيش انا باش نعطيك دروس كيفاش تساند فريقك، اما يا اخي خدم مخك شوي، شوف شنو اللي تطرح وشنو اللي ما تطرحش في الوقت هذا. فما مسؤولية راهو في المحبه، انت كي تحب عبد تعمل كل شيء باش انه هو ينجح، مش انك تحب عبد تعمل كل شيء باش انك تفشل. النقد راهو مش في وقته عمره ما كان نقد، راهو اسلوب. انت انسان عندك نكتة حق، عندك نكتة كحلة في اتجاه الترجي وقاعد تصفي في حساباتك مع اشخاص معينين. اللي يحب الترجي توا راهو كفانا ترهات فارغه، تو توفى البطوله، تو يجي وقت النقد، تو يجي وقت الاصلاح. لازم برشا فما ترميم في وسط البيت، اما مش هذايا وقته اللي قاعد نشوف فيه. انا في حقيقه الامر قاعد نشوف في مساندة مطلقه بدون شروط، اما هذا ما يعنيش معناها تو باش نجي ونكلكلوا. هذا هو في حقيقة الامر. انا بالنسبة لي انا اكثر حاجز واكثر حاجة قاعدة تضر في الترجي الرياضي التونسي هي القوانين تاع الهيكل الرياضي. entraîneur يدخل في لعبه يمشي ب attaquant واحد، بربي supposons نتصوروا احنا تضرب له l'attaquant هذاك اللي هو في حقيقة الامر فيش يخمم في ال compartiment défensif ويخمم في milieu terrain، معناها حط كوناتي ويقول لك يا خويا تضرب ليش، خاطر قاعد يعيش فيه، تضرب له stoppeur ولا ليبيرو من تالي، معناها هذه كل قاعد يعيش فيه. اش مشي في مخه؟ يقول لك خويا نابت بونتا واحد، اما هو في الحقيقة الامر راهو l'attaquant يضيع لك زوز ثلاثة كور واضحين يتم استبداله هو لا لشيء باش تحافظ على اللاعب هذاك. رغم هذا كله ورغم النقد اللي صار وكالتصفير والعباد خاطر تحب ولا تكره و match décisif بالنسبة لجماهير الترجي الرياضي التونسي، الا وقعد يقاتل دقيقة 90. وكان نتذكروا كشوطه اللي شاطها اللي ال mérite يرجع لدحمان، مشى نحاها بيده اليسار، معناها اللي ماهيش سهله. ونشوفوا معناها il est un gladiateur، محارب. خلينا نمشي لسي حميده. سي حميده، خلينا نحكي معاك.